Pour les parfums اواني سادتي، انا ما نكذبش عليكم، j'ai pas un seul parfum، عندي plusieurs، دوك نوريهم لكم كامل. عندي déjà، شوفوا، انا عندي كل عام un parfum اللي يكون vraiment l'identité تاعي، genre تشموه نجيكم انا directement في راسكم. العام اللي فات c'était le Montale Paris. نكونسونطري معاكم كاع كلش par rapport parfum. شوف، قلت لكم les parfums انايا نحب نبدل، genre même هكا كي تكون période ما عنديش بارفان ديما نديرو ونخرج بيه، j'aime bien changer. Mais وشنو عندي max 5 بارفان نبدل بيناتهم. الاول قلت لكم هدايا Montale Arabians Tonka، هذا ريحته بزاف بزاف بنينه، في ريحه العود مخلطه بشويه، elle est un peu sucrée. المهم ريحته هذه c'est la seule ريحه تاع العود اللي ما ديرليش شقيقه، et c'est moi. هذه كيشموها صحاباتي ولا ma famille ولا الناس يعرفوني قراب ليا، هذه كيشموها نديهم انا في مخهم directement. نستعملها beaucoup plus في الشتاء. بديت دوكا هذيك نستعمل فيها، نخلط فيها، وكنت نستعملها بزاف العام اللي فات، وبديت نستعملها العام اللي فات، و c'est mon identité. عندكم البارفان اللي خرج جديد تاع Dior Riviera، هذا c'est ma vie. هدايا شريتو في ربيع، راني نستعملو مربع، دوكا بدات تخرج شوية saison تاعو، parce que هدايا ريحته جاية شغل صيفيه، ريحه الورد، ريحه هكا فريشكا، تعجبني بزاف. هذا اللقب تاع l'identité تاعي تاع 2023 اواني سادتي. دوكا ديك بديت نقص منه parce que بدات تبرد شوية الحالة، donc بدا شوية يخرج وقته، عاودت بديت نولي لهذه بشوية بشوية. En tout cas هادوما. عندكم le parfum تاع ريبيكا، ماشي parce que ريبيكا، franchement نهضر على البارفان ونهضر عليه neutre vraiment. هذا مازالو في ال pack، مش تقولوا مانيش نستعمل فيه، نستعمل فيه، ما حبيت ندير له unboxing بالطبع والشان، والله j'ai même pas eu le temps، طيقت بديله. Mais وشنو، القرعة راهي قريب تخلص parce que à chaque fois شفنا هذا ريحته تهبل vraiment، وتشد تشد، ça tient super super longtemps. وريحته، شوفوا، ريحه الياسمين، ريحه c'est كي تشمو c'est un parfum de luxe vraiment. الريحة تاعو فيه ريحه الياسمين، فيه il est un peu sucré، mais ماشي هذاك اللي يوجع في الراس. هذا غير كيما شريتو juste عند boutique سانير، سييتو، كان عندها testeur، وقعدت في يدي وقعدت في مخي، donc عاودت وليت لها je crois après une semaine ولا، parce que ريحته كيفاش تبدلت. مع الاول ما عجبنيش، بعد كي خليته في ال corps تاعي il a pris مع العرق تاع ال corps تاعي tout، il a pris واحد ولات الريحة تاعو بزاف بزاف تهبل. Donc هذايا c'est Malachite الجزيرة اسمو، الجزيرة باري. هذا il sent super bon، mais قاصح شوية الحق، كي نكثر منه بزاف تجيني شوية شقيقه. Sinon عندكم des fois pour tous les jours كي نكون عزانه ولا، هاد البرادا تاني كيريح super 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 bon. هادو les parfums اللي عندي généralement اللي نستعملهم بزاف، c'est هاد les trois. هبلتوني على ال filtre sombre اللي نستعملو في les stories تاعي، plutôt في les photos تاعي. حبيت نقول لكم بلي j'utilise aucun filtre، c'est juste في الايفون ندخل نرجع la photo sombre juste ب les paramètres تاع modification تاع les photos تاع في الايفون. Donc من بعد نسي، en fait راني دايرة واحد نديرو دايما copier coller، parce que خرجت حاجة جديدة في الايفون، نديرو لها copier coller هذاك modification ونديرها على كامل les photos. Mais ومن بعد je vais essayer quand même de faire genre un screen vidéo ولا نوري لكم exactement شاني دايرة. Mais وشنو، c'est tout dépend، parce que انا des fois تصاور يخرجوا لي مظلامين على تصاور، donc هذوك المظلامين ندير لهم modification تاعهم واحد، معناتها ماشي la même كيما تاع الاخرين. من بعد نوري لكم les bases باش يخرجوا لكم les photos sombres. هذا ما كان. Sinon j'utilise aucune application، j'utilise rien du tout، j'utilise juste iPhone.